ابو شنو ايش عندك ما توزن لي هاي، شوف لي يصير حسابه. بس دقيقة، هسه انا اقول لك ايش عندي. لا حد يروح، دقيقة بقول لك ايش عندي. ايش يصير حسابه؟ 5 4 5. هاي بس هاي صار 5000، رجعنا 5. انتظروني، لا حد يروح، هاي ب 5000. اللي يعرف ايش عندي بيها له جائزة. هاي الرقية اشتريناها هسه ب 5000 من ابو عربان، يعني بالجملة تطلع ب3 3.5، بس ركزوا علي، اشتريناها بالمفرد ب 5000 10 كيلوات، يعني بالجملة تطلع ب3 3.5. الله يسهل لابو الرقي، ركز علي. بسم الله، انتظروا للنهاية. بسم الله، اللهم صل على محمد وآل محمد، صلوا على الحبيب المصطفى، لا تروحون، انتظروني انتظروني. كلفت 5000 مثل ما قلت لكم، ركزوا علي. شلون يطالع اليوم اني كيك. بسم الله بسم الله بسم الله، اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد. ايش قد كلفتنا هاي الرقية؟ 5000 بالمفرد، اذا ناخذها بالجملة 3 3.5. ركزوا علي. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا ماعون، هذا 2. ركزوا علي، هاي ب 5000 اشتريناها، انتم انتظروا للنهاية. بسم الله. بجي اشتريناها 5000. هذا ماعون، هاي اول مرة تتبرد وبعدين هذا ثاني، هذا ثالث، هذا رابع، وهذا الخامس. ركز، هسه صاروا 5 مواعين. ركز دياب. هذا سادس، هذا سابع، اعطيني اخويا. هذا ثامن، وهذا تاسع. ركز علي. وهذا عاشر. يعني هذا الماعون كامل مبرد. هسه هاي 2 وظل عندنا 2، يعني تطلع 20 ماعون. يعني هذا الماعون كامل اذا بارد ما ينباع ب1000، يعني اذا بعنا رقيه واحدة ربحنا 15000. رقيه واحدة اذا بعنا ربحنا 15000. هاي الرقية هاي اخذناها بالمفرد ها من ابو عربانه ب 5000، 10 كيلوات وزنها. هذولا نص الرقية طلعت 10 مواعين، 10 مواعين على 1000 10000، وهنا 10، ذولا 10، هاي وهاي 10، 5 ب5 20، شيل 5 مال الرقية، ايش قد بقى؟ 15000 بالجيب. يعني اذا نبيع لنا يوميا 10 رقيات من هذولا نربح لنا 150000. هاي بعربانه ام الثتايات وثلج مبرد، ويوميا 150000. من المغرب 4 5 ساعات بالليل يوميتك 150000. هاي اللي يقول ماكو شغل، من تقول لي ماكو شغل اقول لك انت ما تريد تشتغل، انت ما عاد تريد تشتغل، ولا تريد لك شغلايه قبل بيت وسيارة، انت تريد تقعد شيخ تحكي بانفه وكبرياء. الكبرياء والانفه ما يطعم خبز. هسه الواحد يريد يكون نفسه واطفاله وهالبيت وعائلته. هاي ابسط شغلايه بسيطة، يوميتك 150000. انا مو عيني على ابو الرقي، ولكن عاد اقدم لك فكرة انه موجود الشغل للي يريد يشتغل، الشغل موجود للي يريد يشتغل. اما ما يريد يشتغل ويدور انفه وكبرياء ويدور اني شخصيتي ما تسمح لي، يظل قاعد بطال ويشكون البطالة والبطالة وشغل ماكو. هاي رقيه اشتريناها من ابو بسطه ب 5000، زين بالجملة بايش قد تطلع؟ ب3. شوف يعني ايش قد تربح؟ يعني يوميا 150 ل 180000. هاي شغله بسيطة للي يريد يشتغل، وانتظرونا حنطلع لكم بعد اشغال وفكر كثيرة للي يريد يشتغل. اعيد واكرر، اللي يريد يشتغل واللي يقول ماكو شغل، وال100 ما تطلع وال50 ما تطلع وال20. هاي شغلايه بسيطه، يوميتك 150 الف. قبل ما تقلب الفيديو تابعني تابعني، لا تروح. يوميا فكرة راح اجيك جديده. اخوك وخادمك اني من مطعم ومسقوف ابو جنه، بخيل الما يصلي على محمد وال محمد. السبع ودور على شغل يجيني غصبا ما عني، اروج له وانشر له، واذا القاع ما شيله شيله عيوني، عين غطا وعين فراش. اخوك وخادمك اني وبخيل الما يصلي على محمد وال محمد. اختموا لنا الفيديو بالصلاة على محمد، بخيل الما يصلي على النبي. هاي ابسط شغلايه، وانتظرونا بالمستقبل. تابعني لا تعبر.